هذا منو؟ ما اعرفه عمي. منو جوليان؟ ما ادري. يا جوليان خطيه. بعد الكائنات دزت الارض. شكو؟ ثواني. مقلب اخوان. شكو؟ شكو جوليان؟ فهمني. يا معاود جيت لح علي بالدعوة، انا غير اداك الهوى. الغيها، الغي متابعتها. يا هي قول اسمها بداعت امك. اكتب لي بالخاص. راح اكتب لك اياها هسه. ها ولا حتى ما جاي يطلع يمي، ما اقدر. يا المرعب هو شنو الخطية؟ شكو والله خبرتوني شنو الخطية؟ الله يرحمه. شنو هاي؟ مقلب مغايب. يا مغايب اخوان شنو السالفة؟ شكو؟ هسه ارفض وترجع. يا العاب افتح جولة، صعدنا رباعي خاطر ربك. مو غير جيد ما جيت تخليني. من هي؟ بس دقيقة خلط من اكتب لي اكتب لي اكتب لي اكتب لي اذا تستحي قدام live اكتب لي. شو وقت تكتب لي بعد؟ كائنات راح احسبها بالقران وداعت امي. شنو يا خاله رحمه لامك؟ يعني مو حولت لك فلوس وهسه كائنات مو كافي؟ بعد امك. العب ويا جماعتي يا اخي. جولة واحدة. ما يصير هيك، مو توني لعبت وياك. جولة واحدة بعد خالتك. جولة. ما تأثر عليك. مو ما تأثر، مو هواي لعبت وياي، البارحة لعبت ويا دوحي وياي ويا ابو علي. ما يصير هيك. جولة هي واحدة ما تأثر عليك. مو ما تأثر يعني. جوليان جيب اي واحد خل تلعب. ما لا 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 والقران ما العب. ساعتها هواي حولتها فلوس ولعبت وياها جولة. لا البارحة لعبت وياها ثلاث جولات. جولة هي مغايب رحمة جدك، خلاص شيل متابعتك اني، لا تتابعيني بعد ولا اتابعك، خلاص. والقران لا اقدر العب ويا جماعتي، لا اقدر اكل تبن. ترى ماكو هيك. جوليان. سجاد جاي يدز سجاد والقران. بس موتتني ودعت امي. اي ادري. اعرف بس اظل اسكت اني. اي. العب جولة. لا ماكو جولة، لا سجاد دعت امي، ترى توني لعبت وياها جولة والبارحه لعبت وياها ثلاث جولات. بعد امك يا يمه. لا خاله لعبي جوليان شنو السالفة؟ هاي اخر جولة العب وياك والقران خاله بعد لا العب ولا اسخام، رحمه لامك، اريد العب ويا جماعتي اتونس. ترى مو حاجة هاي. خاله شنو هي هسه؟ شنو هي؟ انا شو مسوي؟ مقصر وياك اني؟ مو لعبت وياك البارحة وثلاث جولات واليوم جولة. واحدة يا جولة واحدة ما تاثر عليك. سجاد اكتب لي هنا يا عيب سجاد، شنو عيب؟ بث وترى قدامي، مو قدامي جاي يصير الموقف سجاد قدام الناس. اي يلا العب هاي جبت ملاك، يلا العب. العب خاله. لا خلاص. لا سجاد انا ما العب والله. يا بس كتبت لك. لا ماكو سجاد. جولة واحدة يا بعد. جولة واحدة، جولة البنية. ما العب وياها، لا ما العب وياها. تعال ملاك. جولة يا واحدة ما تأثر. لا تعال خاله وياي، تعال وياي. يلا لعبي يمه لعبي. شلونك يمه؟ من وين انت؟ من النجف يا بعد امك وقلبه يا بعد عيوني. نورتي يا البنية. خالتي يعني بس سؤال، عندي سؤال، بس سؤال مغايب سؤال، يعني انت جيت تبكين يعني شنو؟ انا مو البارحة لعبت ثلاث جولات ودعمتك ولعبت البارحة وياي جولة؟ مو كافي؟ ما اخذه من جيبك انا، ما دايد على محفظتك. مو جيت دزيلي ما جيت الحين عليه، اظل اقفل دعوات ترى والقران ما يصير هيك. جوليان ملاك مو انتم ما تعرفون شي ملاك، يعني انا اريد العب ويا بارق ودز اريد ادز سجاد دز، البارحة لعبت ثلاث جولات. شيل ال follow منها. اشيل ال follow. طب من الحساب الثاني؟ حسابين عندها. ليش عجيب جاي يكتب لك، هسه عجيب جاي يكتب لك. زحمة رحمه بقى الزحمة ترى. خاله خلاص جنادة ما عجبك انزل عادي، خذ راحتك، احنا نلعب وياها. تفضل. لا خلاص. فلوس حتى فلوس حولت لها ايش اكو يعني ما اقدر. جوليان عجيب. بث اول مرة اشوفك هيك ترى، يعني ما مو سجاد يعني اظل اسكت انا، مو شفتني ضايج انا بداية ال live من ساعتي. okay ما حد كافك. ها سجاد ملاك جي احكي يا سجاد يعني بس لا تحكي. لا انت مو اول واحد ضوج ولا اخر واحد. فهمت لو لا سجاد؟ من لعبت وياي انت وبارق وققو، مو شفتني وجي مقلوب؟ جي دز لي وارد ادخل واحد. صديق كذب، شو الضراط هذا؟ خاله يا روحي سمعيني خاله. ما بس عيوني يا بعد خالتك يا يما. لا راح انزل والله، انا ما قدام العالم هيك. ما جوليان هسه غير اكتب، غير يجاوبني، هسه غير جاي اكتب له، والله ما عجيب. جاي شوفن بس، يعني شفت انت ضايج من بداية الجولة، ما لها داعي. يلا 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 يلا، هي جولة واحدة هسه، ما تقول لي هي 5 دقائق. ما ادري شنو يلا، يلا. عمرك هاي ال5 دقائق جوليان. يلا وأنا خالة، ما يلا. أدري يعني. ملاك ما البارحة خالة، لعبت وياها ثلاث جولات ويا دوحي ويا ابو علي نجار. هسه تفضل انزل، هسه نجيب مو رابع. متى هسه خلص ولا لا والقران. لا أنا ترى جوليان أنا تفضل انزل، ترى ما مجبور يعني، اكو هواية غيرك. يا بعد امكم يا يما شباب، الكل تكبسل. كبسون قصدها يابا المرة. يما تمنين البنية فدوى قلبك، يعطيك العافية والصحة يا بعد امك وقلبها. يا بعد عيني انتي. يا بعد عيوني يا يما. لا جوليان يابا والله. حتى سوالفها حلوة والله، حتى سوالفها حلوة يا أخي، حتى سوالفها حلوة. جاني الخرا. انا دا اقرا ال comment تقول لي خرا سجاد. بطني. يقول جلال ما بشوف الجلال. اسمع ايش كاتب لي. هسه دخلت انا دخلت. جوليان عيب بث زحمة، ايش فيك صدق تحكي انت؟ والله هاي جاي. اخوان تكبيس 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 على المربع مالتي. شباب تكبيس ال share، ايد واحدة شباب. غايب يسمونه لا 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 لا. اوي اوي يلا هاكم ممكن يسووها. والعباس انقهرت، لا يا شرفك. عمر. بشرفك. لا انا حتى لو كتبوا لي مقلب، ترى قريت المقلب، بس هي مرة كبيرة. انا دا اقرا بس ابو عليا وين جوليانا؟ يعني مو مال مقلب يعني، حتى لو اكو واحد يتفق ويا مرة كبيرة. اول مرة اشوف هيك بداية مو؟ صالح شكرا والله. اول مرة اشوف هيك مو؟ يا عمري. انا تفاجئت، مو جاي اكتب لك وما جاي ترد علي اصلا، هسه غير اكتب لك.